سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورمي مولاي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وشد من صغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كاشحا مترف الأدم وراودته الجبال الشم من لهب عن نفسه فأراها أيما الشمم وأكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصم مولاي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة ما لولاه لم تخرجي دنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب وبالعجم نبينا الأمير ناهي فلا أحد أبر في قولنا منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي مولاي صل وسلم دائما أبدا